cooperating here. You had no call to get snippy with me. I'm just doing my job here. What do you fellas got yourself mixed up in? Police! On a jagged sky, I just dropped in to see what condition my condition was in. What's the most you ever lost on a coin toss? الأخوين اللي بحس كوميدي عالي بدعوا في جانر الجريمة والويسترن بشخصيات مميزة وحبكات فوضوية خلاقة. اشتقت لفتح الجماجم فاليوم جبت اثنين. اليوم هو يوم الكوين براذرز. جول دانيال كوين وإيثن دانيال كوين ولدوا في مدينة مينيابوليس ولاية مينيسوتا الأمريكية لأم وأب من أصول أوروبية شرقية يهودية. أمهم مؤرخة فنون وأبوهم بروفيسور اقتصاد في جامعة مينيسوتا. بدأ حب الأخوين للأفلام والصور المتحركة من عمر صغير، والسبب كان تعرضهم المستمر للتلفزيون وبالأخص أفلام فيليني، أفلام طرزان والأعمال الكوميدية لجيري لويس وبوب هوب. Their childhood was spent indoors, playing together and watching movies. I think that their environment just brought them A, very close together, and B, helped them create a world of fantasy to sort of escape. الأخ الأكبر جول بدأ يجز عشب لبيوت الحارة عشان يقدر يجمع فلوس يشتري فيها كاميرا سوبر 8 صغيرة، ويبدأ مع أخوه إيثن وولد جيرانهم يمارسوا هوايتهم في تصوير، تمثيل وإخراج الأفلام والمشاهد الشهيرة من الأفلام اللي يحبوها. طبعا لك أن تتخيل التخبيص والهبل اللي كانوا يسووه، مرة جول يخرج وإيثن يمثل، ومرة ولد جيرانهم يمثلوا وهم يصوروا. الزبدة أنه صح سووا هبل كثير وصوروا أشياء كثير ما تنشاف، إلى أنها زرعت في قلوبهم حب الصنع. Actually surprising, there are a lot of motifs from these early sort of spontaneous shorts that we made keep recurring in a lot of their films. بعيدا عن لعب العيال، خلص الأخوين دراستهم الثانوية في مينيسوتا، ومن بعدها راح جول لمدينة نيويورك عشان يدرس صناعة الأفلام، وهناك فعلا درس في جامعة نيويورك وبدأ يتعلم ويكون علاقاته ويطور نفسه، وأخرج فيلمه القصير الأول اللي اسمه ساوندينجز، واللي حاولت أدوره في كل مكان على الإنترنت بس ما لقيته. أما الأخ الأصغر إيثن فبعد الثانوية راح جامعة برينستون في نيوجيرسي عشان يدرس الفلسفة، وفعلا راح درسها وجاب لنا شهادة في الفلسفة، وراح لحق أخوه في نيويورك. طبعا أولاد بروفيسورات وبتوعين مدارس، واحد دارس لي أفلام والثاني فلسفة، يا عيني على الميكس ومبدعين في الجريمة. في نيويورك جول بدأ اوريدي يشتغل، خلاص خلص دراسة وبدأ ينزل كبرودكشن اسيستنت PA في إعلانات وأفلام دعائية، وبدأ يتعلم كتابة وإديتنج ويطور نفسه، حتى اشتغل كمساعد إديتر في فيلم شهير لمخرج كان يشتغل على فيلم الروائي الطويل الأول. هذا المخرج اللي بعد كده حيساعد الكوينز إنهم يبدأوا مسيرتهم بفيلمهم الأول. الفيلم الشهير كان The Evil Dead، والمخرج هو صديق الكوين براذرز المعروف سام ريمي. ومن بعدها اهتم الأخوين بالكتابة أكثر، وبدأوا يكتبوا نصوص هنا وهناك، حتى كتبوا نص فيلمهم الروائي الطويل الأول اللي حيساعدهم سام ريمي في إنتاجه، وفعلا يخرجوه وينجح ويجيب لهم جوائز، ناهيك إنهم لقيوا فيه ممثلتهم الأرهب اللي حتصير زوجة جول كوين بعدين، فرانسيس ماكدورمان. الفيلم كان بلاد سيمبل، لكن قبل ما أتكلم عن بلاد سيمبل وباقي 18 فيلم اللي قدموهم الأخوين في مسيرتهم اللي عدت 30 سنة، خلوني كالعادة أعرفكم على ستايلهم وصوتهم السينمائي من خلال إجابتي على السؤال الكوني: ليش؟ ليش؟ الإله، الوحدة، الخيانة، أمريكا والرأسمالية، الفن ضد الفلوس، وإيش تسوي الفلوس في الناس، ثيمز مهمة في أفلام الكوينز. الشخصيات باستثناء اللي يعطوها اللعين جيف بريدجز غالبا خيرة، أهدافها سامية لكن تقع في معضلات أخلاقية غالبا سببها الفلوس. عشوائية منتشرة وعقاب ينتظرك سواء كنت شرير أو خير، مو شرط العقاب يكون عادل. في أفلام الكوينز ممكن تموت
فجأة تتزحلق من فوق جسر، ينفك راسك بفأس، أو يقتلك واحد مجنون بعد ما يعلق حياتك في عملة معدنية. رغم تنوع الجانرز إلا أنه التون والشخصيات دايما مميزين، حوارات لها وقع فريد، رنانة بلهجات أمريكية غربية شمالية غالبا أخاذة من كل الشخصيات، تعطيك إحساس بوحدة المكان وحقيقية عالم الفيلم. انت أمام مخرجين ياخذوا حرية إبداعية كاملة في كل فيلم يسووه، إنتاج، إخراج، كتابة، وحتى إيديتينج تحت الاسم الوهمي رودريك جينز. إلى فترة قريبة كان دايما جول ياخذ كريدت المخرج وإيثن ياخذ كريدت المنتج، رغم أنهم يتشاركوا في كل خطوة في العمل. زواياهم الواسعة، التراكينج شوتس والكلوز ابس المميزة معظمها وصلتنا بيد السينماتوغرافر روجر ديكنز اللي اشتغل على 12 من ال 18 فيلم لهم. كارتر بورويل يسوي لهم معظم موسيقى أفلامهم، وفرانسيس ماكدورماند، جون جودمان، جون تورتورو، ستيف بوشيمي، وجورج كلوني، جوش برولين، جيف بريدجز، وجيه مألوفة في أغلب أفلامهم. أما الآن فحان وقت الاستعراض الخفيف اللطيف. طبعا هو مش لطيف جدا يعني لأنها 18 فيلم، بس حنستعرضهم من أولهم لآخرهم بشكل سريع. Let's go. Hello. Having a good time? Hey, close it. Your husband. I got a job for you. It's not strictly legal. You want me to kill him? بعد ما يشك صاحب بار في تكساس انه زوجته قاعدة تخونه مع احد موظفيه، يستأجر واحد عشان يقتلهم، وتبدأ سلسلة من الخبايص والفوضى والكذب في اول افلام الكوين براذرز، واللي تقدر تسمع فيه صوتهم السينمائي بوضوح. الهوماجز للجانرز المعروفة زي الفيلم نوار والرعب، وكيف يمكسوا جانرز مع بعض، الميزانسين وكيف مهتمين فيه، الكوميديا السوداء. بلاد سيمبل نجح على الشبابيك وجاب $4 مليون من 1.5 مليون ميزانية، بالإضافة جائزة في مهرجان ساندانس. ناهيك عن انه اول فيلم في مسيرة الممثلة الاوسكارية العريقة فرانسيس ماكدورماند، اللي جات مثلت فيه صدفة بعد ما اعتذرت صاحبتها عن الدور، فجات هي قالت يلا خليني اجرب. جربت، سوت أول فيلم لها، اتزوجت جول كوين وعملت مسيرة أوسكارية لا تنسى. من بعد بلاد سيمبل الأخوين بدأوا يكتبوا أكثر ويبيعوا بعض النصوص حتى وصلوا إلى فيلمهم الطويل الثاني. You go right back up there and get me a toddler. I need a baby hide. I got more than I can handle. We're absolutely going to get him back. Just ain't no question about that. Give me that baby, you warthog from hell! شرطية ومجرم ملاحيس يحبوا بعض ويتزوجوا، وبسبب عدم قدرتهم على الإنجاب يقرروا أنهم يبغوا يخطفوا طفل من عائلة غنية. جاهم 5 توائم، بطولة نيكولاس كيج وجولي هانتر وجون جودمان. ما زالوا في جانر الجريمة، بس هذه المرة متفجرة كوميديا سخيفة سلابستيك مبالغ فيها أحيانا، وبشخصيات تقدر تقول عنها كرتونية. ريزنج أريزونا نجح على الشبابيك، نجح تجاريا، الكل راح يشوفه، وأثبت علو قدم الأخوين كوين وستايلهم المميز. Tommy, you can't do this. You don't bump guys. It's not right, Tom. I can't do it. Two of us have faced worse odds. Never without reason. في 1990 يهدوا كوميديا شوية ويركزوا على الجريمة ويلعبوا في حتة The Godfather اللي للأسف ما ناسبتني كثير، يمكن رأيي الشخصي، ويمكن عشان فيلمهم ميلرز كروسنج نزل في نفس السنة اللي نزل فيها Goodfellas. عموما ميلرز كروسنج يحكي قصة مستشار لأحد رجال العصابات الكبار فترة منع الكحول في عشرينيات الولايات المتحدة. الفيلم الصراحة فيه مشاهد عظيمة كثير برأيي، لكن لما تجمعها على بعض ما تسوي فيلم رهيب. بمدة عرض حوالي 2 ساعات الفيلم فشل على الشباك ونقديا، لكن هذا ما وقف الكوين براذرز انهم بعد كذا يرجعوا يكتبوا ويخرجوا فيلمهم اللي انا شخصيا اعشقه. Welcome to Los Angeles, Mr. Fink. Excuse me? Howdy, neighbor. Are you a writer, Mr. Fink? Actually, I'm writing for the pictures now. Oh, it's an exciting time now. Is that him? Is that Barton Fink? بارتون فينك يحكي قصة كاتب مسرحي ناجح ينتقل لهوليوود عشان يكتب أفلام رخيصة، أفلام استديوهات بي موفيز،
ومسكين يبدأ يعاني ويزعل ويجي له رايترز بلوك في الفندق اللي هو قاعد فيه حتى يزوروا جون جودمان اللعين اللي حرفيا يفجر حياته. دراما عميقة وكوميديا سودة بديعة وصورة حلوة في أول تعاون للسينماتوغرافر الرائع الشهير روجر ديكنز مع الكوين براذرز. الفيلم انظلم على الشباك رغم انه ترشح ل3 أوسكارز وجاب البالما دور أفخم جائزة في مهرجان كان. إذا تحبوا تتفرجوا الأفلام اللي قصصها عن صناعة الأفلام فلا يفوتكم بارتون فينك. مسلي ورهيب من برا، صحي وعميق من جوا، مقرمش من الأطراف. يلا. Do you mean to say that any slob in a smelly t-shirt will be able to buy Hudsucker stock? What we need now is a new president who will inspire panic in the stockholders. I tell you, the guys are phony. بعد ما تنجح نقديا وتترشح ل3 أوسكارز في بارتون فينك خلاص بقى زاطت، ننقل على هوليوود وينقلوا الأخوين للوس أنجلس ويبدأوا فيلم الاستوديو الضخم ويجيبوا تيم روبنز اللي يلعب لهم دور خريج البزنس الساذج اللي يتعين كمدير لشركة صناعية ضخمة في الفيلم الضخم ذا هادسكر بروكسي. رغم بول نيومان وجينيفر جيسون لي، رغم البرودكشن ديزاين المهول والكوميديا الحلوة وال40 مليون دولار ميزانية، الفيلم ما جاب 3 مليون على الشباك. والسبب يا انه الكوينز بالغوا شوية في الكوركنس حقت الكاركترز حقتهم لدرجة الناس ما اخذتهم سيريسلي وما فهموا الفيلم، او لانه حظهم سيء. الشباب نازلين في 1994 احدى اهم السنوات السينمائية في تاريخ البشرية. هذه سنة نزل فيها فورست جامب، Pulp Fiction، The Shawshank Redemption، The Lion King الانيميتد وغيرها أفلام كثير. الزبدة بعد هذا الفشل الشنيع الأخوين ما استسلموا وراحوا كذا غابوا 2 سنين ورجعوا لنا عشان ينتقموا بتحفتهم الخالدة. Mr. Lundegaard, mind if I sit down? Carrying quite a load here. Where's Jerry? Got your damn money. Now where's my daughter? الكوميديا السوداء، الكتابة المرتبة، الشخصيات الغنية والساحرة فرانسيس ماكدورماند جعلوا من جريمة مينيسوتا المثلجة أيقونة سينمائية لا تنسى، لدرجة أنه عالمها بعد كده تحول لمسلسل له مواسم متعددة، نجح على الشبابيك بالملايين نقديا، الكل انبسط، جاب جوائز كثير، أفضل مخرج في كان وأفضل نص وأفضل ممثلة في الأوسكار. And the Oscar goes to Ethan and Joel Coen for Fargo. فارغو تحفة فنية خالدة يا أصدقاء على جميع الأصعدة. إيش أقول لكم؟ الموسيقى، التمثيل، أو حقيقة إنه في ناس من جد صدقت إنه الفيلم مبني على قصة حقيقية وراحوا يدوروا على الكنز المدفون. ب7 مليون ميزانية جابوا 60، وإذا في فيلم أخذ الكوين براذرز من صناع أفلام عاديين إلى مقدمة مخرجي جيلهم فهو فارغو. I woke up this morning with the sun down shining in. This is not Nam, this is bowling. There are rules. I found my mind in a brown paper bag, but then My rug, they really tied the room together. يدود العمق في البساطة، الجدية في التفاهة، والضحك في المصايب. The Big Lebowski يمكن يكون فيلمي المفضل للكوين براذرز. قصة المسطول اللامبالي اللي تتهاتى على راسه المصايب بس عشانه رايح يدور على سجادته المسروقة. بطولة جيف بريدجز وجون جودمان بدعة على جميع المستويات، رغم انه الكوينز ما يحبوا العميقين اللي يحاولوا يطلعوا معاني مخفية ولايرز في أفلامهم، إلى أنه روح أقرأ كمية النظريات اللي طالعة على ذا بيج لباوسكي، رغم أنه أصلا من غير ما تحاول تقرأ أي شيء هو فيلم مسلي جدا جدا. وخليني أفاجئك أنه ما نجح على الشبابيك، يا دوب غطى ميزانيته وسيسكل مسح فيه البلاط أول ما نزل، لكن مع الزمن أصبح كالت كلاسيك. صارت اللاينات اللي فيه تنقال في كل مكان، صار في عقيدة اسمها الدوديزم يا رجل، صار في فيستيفال اسمه لباوسكي فيست يصير كل سنة. نعم قد كذا الأفلام ممكن تؤثر ثقافيا. Boys, just stick with me. Yeah, we're in a tight spot. Believe me, I got a plan. And I can get my wife back and we can get out of here. Okay, I'm with you fellas.
3 أغبياء هاربين من سجن يدوروا على كنزهم الضايع. كوميديا كوين براذرية بامتياز، شوية سلابستيك على شوية أكشن لطيف. الفيلم نجح على الشبابيك، جاب ملايين ونقديا النقاد حبوه. أنا شخصيا ما أحب جورج كلوني كثير، إلى أنه في Oh Brother Where Art Thou تحت إخراج الشباب قدموا فيلم لطيف يستحق المشاهدة. Science, perception, reality, doubt, reasonable doubt. I'm saying sometimes the more you look, the less you really know. أما الآن فتعلي في شوية ظلام كتابيا وبصريا، لأنه الفيلم كله بالأبيض والأسود. بيلي بوب ثورنتون في فيلم The Man Who Wasn't There يلعب دور حلاق يحاول يبتز مدير زوجته الخاينة بخطة تنقلب عليه في النهاية بأسلوب فيلم نواري أخاذ. رغم ترشح ديكنز على أوسكار السينماتوغرافي ورغم الكتابة اللي أشوفها ممتازة، إلى أنه اختيار الأبيض والأسود الجريء أعتقد أنه كان أحد أسباب عدم نجاح الفيلم تجاري. My wife has me between a rock and a hard place. That's her job. You should respect that. Sounds like to me you gonna nail his. جورج كلوني محامي طلاق لعين، وكاثرين زيتا جونز جولد ديجر لعينة، يتلموا على بعض، يحبوا بعض شوية، يكرهوا بعض شوية، يسووا مقالب على بعض، في رومانتك كوميدي. أعتقد إنه أسوأ شيء في السي في حق الكوين براذرز. معلش بس يعني ترى هذا مو معناته إنه فيلم سيء، يعني هذا أسوأ فيلم هم يسووه، ممكن يكون فيلم ممتاز في دولة ثانية ولا مع فيلم ميكرز ثانيين، بس بالنسبة لي يعني مش بطال حق عصاري. اللي بعده I just love the booty. He's the ultimate con man. Planning the ultimate con, but he never planned on his landlady. وصلنا لذا ليدي كيلرز اللي كان بطولة توم هانكس. تخيل توم هانكس تحت إخراج الكوين براذرز، إيش ممكن يصير؟ الصراحة اللي صار شيء مسلي، أنا ضحكني. في كثير ناس ما يحبوا هذا الفيلم بس أنا ناسبني. شخصية توم هانكس تضحك، جمع له شوية دلوخ وراحوا ضحكوا على واحدة عجوزة عشان يسكنوا في القبو حقها عشان يقدروا يحفروا نفق ويسرقوا الكازينو اللي جنب القبو. الفيلم لطيف مسلي، نجح نسبيا على الشباك والنقاد ما حبوه كثير بس أنا الصراحة ناسبني. أما هذا فكان إعلان لشركة دخان ما فيه له ولا كلمة، بس كذا واحد قاعد يدخن في السينما لمدة دقيقة، ما له أي فايدة، وموجود على يوتيوب لو حابب تشوفه. اللي بعده فيلم قصير مدته 7 دقائق، جزء من فيلم أنثولوجي طويل اجتمعوا فيه 20 مخرج، وكان موضوعه الأساسي حب مدينة باريس. الكوين براذرز راحوا جابوا ستيف بوشيمي وسووا كذا قصة لطيفة في محطة قطار فرنسية موجودة على يوتيوب، روح شوفها وما حتندم. Well, these all pretty good movies. They're both excellent. برضو فيلم قصير جزء من فيلم طويل أنثولوجي، بس هذه المرة فيه له 33 مخرج. اتعمل لمهرجان كان بعنوان لكل سينما، وفيه له 33 فيلم قصير من كل أنحاء العالم. الجزء حق الكوين براذرز كان مدته 4 دقائق، بطولة جوش برولين، وموجود على يوتيوب. برضو شوفه مسلي، بس خلاص لعب عياله أفلام قصيرة، أعطيني الثقيل. No Country for Old Men ينزل في 2007 عشان يكسر الدنيا. خافيير بارديم وجوش برولين في أيقونة سينمائية، جابت 4 أوسكارز من 8 ترشيحات. أفضل فيلم، أفضل نص، أفضل ممثل مساعد لخافيير بارديم، بالإضافة لأخيرا أفضل مخرج. The Oscar goes to Joel Coen and Ethan Coen. No Country for Old Men. This is the 3rd Academy Award for Joel Coen and Ethan Coen, and they're second tonight. صائد جوائز يدخل في حبكة عبثية بعد ما يسرق $2 مليون من مسرح جريمة فوضوية منتهية، ويبدأ يلحق وراء القاتل اللعين. وقوة تمثيل، قوة سينماتوغرافي، قوة كتابة، ايش احكيك. نو كانتري فور اولد مان يا صديقي ما خلى الكوين براذرز في مقدمة المشاعر مع العظماء. هذا هو الفيلم اللي خلاص ختموا فيه، هذا الوحش الأخير.
اللي بعده. برضو من أفلامهم الفوضوية الكوميدية المبهجة، جابوا براد بيت، جورج كلوني، فرانسيس ماكدورماند طبعا، جون مالكوفيتش وسيمنز، وحطوا عليهم الكوين صوص المعروف. قصة سي دي عليه معلومات مهمة لعميل CIA يقع في يد موظفي جيم هبل أحلامهم هبلة. الفيلم جدا مسلي، ما هو بعظمة فارغو أو ذا بيج ليباوسكي أو نو كانتري فور أولد مين، بس جدا مسلي. والصراحة دلاخة براد بيت وجورج كلوني فيه خلته من جد يستحق المشاهدة، بالإضافة لعصبية سيمنز ومالكوفيتش. بدعة. I've had marital problems. Honey, I think it's time that we start talking about a divorce. Professional, you name it. The rabbi is busy. He didn't look busy. He's thinking. معلم فيزياء بسيط تنهار حياته قدامه، الزوجية والعائلية والمهنية، فيبدأ يدور عن معاني الحياة في ديانته اليهودية. فيلم درامي كوميدي أحيانا، استسقى الكوينز فيه الكثير من طفولتهم. عجب النقاد، ترشح لأوسكارين، أنا ما ناسبني شخصيا، طفشت في النص وبالقوة غطى ميزانيته. Mr. Cogburn? What do you want, girl? I'm looking for the man who killed my father. The man's name is Tom Chaney, and I need somebody to go after him. What's your name? My name is Maddie Ross. وفي 2010 يجيبوا فيلم ويسترن، هو أصلا فيلم شهير قوي الناس تحبه، بس هم يجيبوه ويسووا له أبدع ريميك ممكن تشوفه في حياتك. جيف بريدجز، مات دايمون، والصغيرة آنذاك هيلي ستاينفيلد، في فيلم ويسترن مسلي مثير لآخر لحظة فيه. قصة الطفلة اللي تروح تستعين بالمارشال اللعين روستر كوغبيرن عشان يساعدها تلاقي اللي قتل أبوها. ترو جريت نجح على الشباك وترشح ل10 جوائز أوسكار، ما فاز منها بولا واحدة، في ظاهرة عجيبة. What'd you say you played? Folk songs. Folk songs. Solo act? No, I had a partner. Threw himself off the George Washington Bridge. George Washington Bridge? You throw yourself off the Brooklyn Bridge. Traditionally. أسبوع كئيب في حياة مغني فولك فقير يحاول يلاقي طريقه في الستينات. بطولة شبيهي أوسكار آيزاك وجاستن تيمبرليك. دراما حلوة مكتوبة صح، صورة حلوة، برودكشن ديزاين مهيب، وأغاني فولك تبقى معاك بعد نهاية الفيلم. ترشح لأوسكارين وجاب جائزة في كان، ومن الأفلام اللي تثبت لك إنه الكوين براذرز ما هم بس متمكنين وفالينها في الكوميديا، لا حتى في المعالجات الدرامية الجادة. This is a drama, Mannix, a real drama. Mr. Mannix, I know it sounds screwy, but someone's calling from the future. Good Lord. فيلم آخر عن صناعة الأفلام من الكوين براذرز، مليان شخصيات. يمكن هذه نقطة ضعفه، إنه الشخصيات فيه مرة كثير، لكنه ما يزال مسلي ومضحك ومثير. والممثلين اللي فيه كوكبة، ما حقدر أعد لك هم كلهم: جوش برولين، رالف فاينز، جورج كلوني، سكارليت جوهانسون وغيرهم. يحكي قصة مقاول الممثلين في العصر الذهبي لهوليوود ومعاناته مع الاستديوهات. أكثر شيء أحبه في هيل سيزر هو السكتشات والقطع الصغيرة من الأفلام الكلاسيكية اللي عملوها الكوين براذرز. الفيلم ترشح لأكثر من جائزة جيدة، منها ترشيح وحيد للأوسكارز، ونجح على الشبابيك. Things have a way of escalating out here in the West. My name is Ozymandias, King of Kings. That man is a wonder. Oh, we'll just have to see, won't we? وأخيرا 6 قصص قصيرة جابوها من الغرب الأمريكي وكتبوها وأخرجوها على منصة نتفليكس تحت عنوان The Ballad of Buster Scruggs. القصص ال6 ما هي بنفس المستوى، لكن ولا واحدة منهم تنزل عن ستاندرد الأخوين كوين في كتابة قصص ويسترن مسلية مشوقة فيها تويستات وفوضوية كعادتهم. إذا تحب الويسترنز فال6 الأفلام القصيرة ذي حتكيفك. By the pricking of my thumbs, something wicked this way comes. وأخيرا فعلا هذه المرة مو كذب، اللي دوبك شفته هو جزء من التريلر الأول لفيلم اسمه The Tragedy of Macbeth، إخراج جول كوين، اللي جاب فيلو دينزل واشنطن وفرانسيس ماكدورماند، وكتب بيهم قصة مبنية على الملحمة الشكسبيرية الشهيرة
التريلر شكله يحمس جدا جدا جدا. والفيلم المفروض حيجينا في ديسمبر القادم نهاية عام 2021. تحب الأخوين، تكرههم، تضحكك كوميدياهم، ما تحبها، نقدر ناخذ ونعطي أنا وإنت كثير، لكن ما تقدر تناقشني إنه هذول الاثنين خلال 3 عقود من الزمان عملوا CV مميز، له فان بيس كبير، وأسسوا مدرسة ولونهم الخاص الفريد من نوع. بس لو مصر إنك تناقشني وحتقعد تعاند، أنا حضطر أقول لك well, that's just like your opinion, man. شخصيا أنا بارتون فينك وفارغو ذا بيج لباوسكي هي أفلامي المفضلة للكوين براذرز. قل لي أنت إيش تفضل من أفلامهم، ومين في مخرجين آخرين تبغانا نفتح جماجمهم في المواسم القادمة من فيلمر. سبسكرايب حيسهل تواصلنا، لايك لو أعجبك الفيديو، وأكتب لي أسئلتك سواء أسئلة لي لإياد لفيلمر تحت في التعليقات عشان نجاوب عليها الفيديو القادم. الفيديو القادم هو آخر فيديو في الموسم الحالي لفيلمر برودكشنز كما هو معروف. 21 نوفمبر عاد عيد ميلادنا، فحنجاوب على كل أسئلتكم اللي هتكتبوا لنا هي تحت في التعليقات. اكتبوا لنا ما شئتم يا فيلمرز يا حقيقيين اللي وصلتوا لهذا الوقت من الفيديو. خلاص انتوا ما شاء الله والله العظيم 10 دائما. انت ما احتاج اقول لك دائما كن فيلمر، انت فيلمر، المفروض اقولها في بداية الفيديو. أولاد بروفيسورات